السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. اليوم جالسين في الطبيعه انا خاي سمير وخاي سيمو. الطبيعه والوفيرا عبد هادي راه هو ماجي راه فين. حنايا خوتي جبرتونا بواحد البلاصه ما كيوصلهاش البراني، فهمتي؟ ساكن هنايا في الطبيعه وكذا، وبنادم جالس كيشرب اتاي. عبد هادي راه هو ماجي باتاي. المهم خوتي عملوا لنا جيم بارطاج اخويا، بارطاجيو معنا، ولا كانت شي عائله مزيونه تصيفط لنا انفيتاسيون. راه حنا فهمتي القضيه شاحته. حنا ولينا كنهضروا معاه. السلام عليكم. عبد هادي ها هو عاوتاني خوتي، كيعدل. الله يجزيكم بخير. عبد هادي عاوتاني ها هو كيعدل، جاب لنا اتاي كيكه هي. المهم لا ما نقول لكم كيكه اتاي بالاعشاب. يلا وهذا جلسه كي دايره. هذه جلسه 5 خوتي ابوناو عندي في القناه ديالي محمد الماني كاش ضماني.